السلام عليكم. Bon, قبل ما نبدا، اللي ما يعرفنيش، انا عبد القادر. Je fais des vidéos sur YouTube على des trucs qui m'intéressent, les films, la philosophie, la musique et surtout عندي une émission اسمها مشي تقرا، وين نحكم كتابات ندير لهم des résumés وناناليزيهم. باش نبارتيسيبي في هذا l'événement، بروبوزاو لي باش ندير résumé على كتاب وين كاين un personnage بدا من والو ونجح في حياته، باش طيح سوا سوا مع le thème تاع l'événement اللي هو le succès, ce qui est une très bonne idée. بصح انا ما حبيتش. علاش؟ كاين deux raisons. Premièrement, عجزت نحوس على كتاب ونقراه وندير له résumé، جبده على بالك. و deuxièmement, je me suis dit علاه حتى نحكي على un personnage ما كانش منه، alors que كاين واحد عايش معنا في هذا الكوكب دار tellement صوالح في حياته حتى تقول هذا السيد ما اكزيستيش كاع. السيد اللي راه نحكي عليه اليوم راهو دوكا l'homme le plus riche au monde. راني نحكي bien sûr على Iron Man تاع la vraie vie، الحاج ايلون ماسك. ايلون ماسك نزاد في Sud-Afrique في السبعينات، وملي كان صغير كان curieux بزاف، كان يحوس يفهم كلش، donc كان يقرا بزاف الكتابات. كان tellement يقرا بزاف الكتابات حتى كمل كاع الكتابات اللي كاينين في la bibliothèque تاع l'école تاعو كي كان يقرا سنة رابعه. Après بدا يشكي، قال لهم يا ودي جيبوا لنا كتابات اخرين، راني قريتهم كاع. هذاك اللي يخدم في la bibliothèque قال له شوف، نضربك بكتابات ما تزيدش كاع تدور بيا. ايا راح جاب له l'encyclopédie تاع بريطانيكا، ماش عارف شحال من الكتاب، المهم بزاف. ايلون ماسك واش دار؟ ابا قراهم كاع. خاطر كي كان صغير راح عند واحد صاحبو في جوهانسبورغ وشاف واحد العفسة jamais شافها في حياته، un ordinateur. ايا كي ولا للدار، bien sûr راح عند باباه وكلالو راسو باش يشري له واحد. باباه كيما n'importe quel père في الدنيا هذه شرا له وليد ordinateur باش يخطيه، هذا ما كان. L'ordinateur هذاك الوقت في الثمانينات بالك يجي معاه كتاب تاع programmation باش تتعلم تيتيليزيه، مش كيما دوكا ويندوز وكاع، الدعوة كانت مخلطه شوية. هذاك الكتاب normalement en moyenne تقراه في 6 اشهر باش تتعلم normal. ايلون ماسك ما قعدش معاه 3 ايام بلا ما يرقد، حفظ كلش، على بالو كاع كيف يمشي. دوكا سيد l'ordinateur بان له حاجة كبيره، genre ما امنش راسو بلي كاين ماشينه تبروغراميها ودير لك واش راك حاب انت، exactement واش راك حاب. ماشي بزاف مور ما شرا l'ordinateur تاعو، à 12 programma un jeu vidéo وربح عليه جائزة تاع 500 اورو، 500 دولار، ما كانش كاين l'euro ذاك الوقت. ايلون ماسك بدا يكبر ال lycée، ومن بعد كي جاي يروح يقرا في la fac دخلت له العقلية تاع الامريكان كذا منا، American dream راك تعرف، puisque عنده يماه d'origine canadienne، ديسيدا يقرب شوية الامريكان، donc راح انسكريفا في université باش راح يقرا ثماك. المهم راح يعيش في كندا، بدا يقرا في la fac، وثماك بدا ينافيغي على روحو، يبيع matériel تاع informatique باش يصرف على روحو. و en plus كان عنده بزاف les idées في راسو حاب يديرهم. زوج من هادو les idées تاوعو هما l'énergie solaire و les voitures électriques. ايلون ماسك كان convaincu بلي لازم نولو نستعملو l'énergie solaire باش نطورو في هذه الدنيا. D'ailleurs كتب un article عليه هذا العفسة يسموه The importance of being solar. واحدة من الصوالح اللي كان يديرهم كي كان في كندا، كان يبعث بزاف البراوات للناس اللي عندها الدراهم وعندها ال pouvoir باش يخدم معاهم. كانوا la plupart ما يدوهاش به، بصح كانوا كاينين quelques-uns اللي جبدهم شوية. واحد فيهم c'est le directeur تاع la banque تاع نوفا سكوتشيا، قال له روح دير stage عندي نقصروا شوية. ايلون ماسك راح يدير stage عنده، شاف الدعوة كيفاش تخدم، ولات عنده une idée كيفاش بنكه تخدم. Après ايلون ماسك جاتو une bourse d'études في l'université تاع بنسلفانيا. Ah c'est bon، دوك نحلوا البيبان، امريكا، the American dream، ما تامنش راسك. السيد راح يجري وبدا يقرا زوج صوالح en même temps، physique و l'économie. 93 94 هذوك الجوايه، السيد كمل قرايته، حب يدير دكتوراه في ال physique ثانيك. السيد قبلوه كاع، راح يقرا، يومين من بعد حبس. علاش؟ Parce que جات واحد العفسة ماشي normale كاع هذاك الوقت اللي يسموها الانترنت. ايلون ماسك غير تعرف على الانترنت remarqua le potentiel اللي فيها، فهم بلي يقدر يدير بزاف صوالح يخدمهم غير بالانترنت. وثمك بدا le premier startup تاعو مع خوه الصغير، داروا un site شغل جوجل مابس ويلب مخلطين، genre تشوف l'adresse تاع كاش واحد يعطوك الطريق وكاع، جوجل مابس وخلاص. المهم دار هذاك الوقت سموها توزيل. هذاك الوقت ايلون ماسك تلها ب la programmation تاع le site، وخوه كيمبل هو اللي يبيع ويروح عند الغاشي يدور بيهم او كذا، عندنا site كذا منا مليه. ايلون ماسك ما كانش عاجبو الحال parce que ما كانش عنده ال pouvoir في الشركة هذيك، ما يقدرش يدير exactement واش راه حب هو، دائما كاين les supérieurs اللي فوق عليه. ما الشركة هذه كي تباعت لكومباك en 1999 normalement، ايلون ماسك دا دراهمو وخرج منها. هذاك الوقت كان عنده 22 millions de dollars. ايلون ماسك دوكا 22 مليون في جيبو وكاع الوقت في الدنيا هذه، واش يروح يدير؟ سقسى روحو وشنو هو ال domaine اللي فيه الدراهم بزاف وفيه بزاف مشاكل نقدر نحلها. Les banques يا خويا les banques، سنا نجيب دراهم السنة. Les banques يا خويا les banques. خونا ايلون ماسك créa un site اسمه x.com. هذا le site الخدمة تاعو سهله، يعاون ال transfert بينك وبين البنكه بلا ما تروح تشقى تجبد دراهم ولا تبعثهم et tout. وهذاك الوقت كان هو وشركه واحدة اخرى كانوا en concurrence، كانوا يخدموا la même chose. هذه الشركة هي باي بال. دوكا باي بال كانوا les services تاعهم ساهلين وملاح، بصح كانوا عندهم بزاف المصروف، كانوا يصرفوا بزاف دراهم على الغاشي اللي يدخلوهم جدد. من جهة اللي ملهي x.com كانش عندهم بزاف المشاكل تاع دراهم، mais le problème مع les services تاعهم كانوا معقدين شوية. Donc هادو زوج شركات واش داروا؟ ديسيداو. Merge. قارداو le nom تاع PayPal، بصح ايلون ماسك ولا le CEO، هو الشيكور، واحد ما يهضر معاه في الشركه، يدير واش يحب. صراو bien sûr شوية مناوشات في ال executive board، تخلطت الدعوه، كاين اللي راحوا. ايلون ماسك راهو خدام لاباس به، خطر راح هو مرته لسيدني، كي ولا اللي كانوا يخدموا معاه داروا له coup d'état، هذه في هذه حاوزوه من ال executive board، ما ولاش CEO، ما ولا والو، خلاص خرج من الشركه. بصح en 2001 PayPal شراتها eBay 1.5 مليار دولار، وهذاك الوقت عمك ايلون ماسك ما باعش les actions تاعو، donc في la fin صحت له 180 مليون دولار. وكان حابين نسقسيكم، انت في عمرك 30 سنة كيما انا وعندك 180 مليون دولار في ال compte، واش دير بها؟ انا personnellement اذا زدت خدمت هاوتشي هذه ايماجينيتها برك. بصح ايلون ماسك كان عنده صوالح اخرين يدور في راسو. هذاك الوقت كانت بينت له باللي حنا ك humanité لازم نطلعوا للمريخ، لازم نروحوا la planète Mars، parce que هذه la planète تاعنا رانا غير نخسروا فيها، ويجي نهار وين نحصلوا ما نقدروش نعيشوا فيها كاع. Donc l'exploration de l'espace est très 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 nécessaire pour l'humanité. اجا قبل ما يولي عنده 180 millions de dollars، هذاك الوقت كان ينشنش شوية على الناس اللي راهي حابة تروح لمارس و les communautés صغار وكاع. كان داير واحد l'association سموها Life on Mars Foundation. واش كان حاب يدير في الاول؟ كان حاب يدير واحة في المريخ، يروح يبعث une fusée ويحط بذور ثماك في المريخ، وكي نوضوا يشوف شحال يقعدوا ينوضوا هكا، باش الناس تشوف باللي في المريخ نقدروا نعيشوا، وتولي كاينين دراهم يدوروا ويولوا كاينين les investisseurs اللي ينفستيو باش نروحوا لمارس. Donc واش كانت خاصته؟ كانت خاصته une fusée باش يطلع. Donc هذه la fusée وين يشريها؟ رخيصة شوية bien sûr في la Russie. Imaginez عمك ايلون ماسك راهي عند بوتين، السلام عليكم خاصني صاروخ. الرواسه ما داوهاش كاع به، قالوا راح تلعب بعيد، déjà حبوا يلعبوا له هذه في هذه، بيعوا له صاروخ غالي. السيد عاودوا للماريكان، قاعد مع صحابه، خاطر حكمهم وقال لهم جاب لي ربي نقدر نخدموا هذه la fusée وحدنا. بدل لهم اللابتوب تاعو، داير fichier Excel فيه كاع les composants تاع la fusée وشحال تستقام بارخص ثمن. تماك بدات l'idée تاع الشركة تاعو Space Exploration اللي معروفة دوكا SpaceX. وال business plan تاعها c'est que يخدموا des fusées يطلعوا بهم l'espace، يدوا بهم des satellites صغار، des satellites privés تاع الدولة تاع مانيش عارف، المهم ينافيو على روحهم باش يقدروا بالعقل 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 يولوا عندهم budget كبير ويطلعوا لمارس. ايلون ماسك bien sûr باش يقعد عنده le contrôle حط 100 مليون دولار من دراهمو في سبيس اكس باش هو يقعد le CEO، واحد ما يهضر معاه. ضربوا واحد العامين ولا 3 سنين، جاهم le premier client، وزارة الدفاع الامريكي، عطات لهم satellite صغير وقالت لهم طلعوه لي فوق l'espace يدير يدور en orbite. اي ايلون ماسك وجماعته بداو يخدموا ويطلعوا la fusée تاعهم، طاك طاك طاك، le premier essai 15 secondes واقيلا طلع وكراشا. القمر الاصطناعي تاع وزارة الدفاع راح. وراها بشوية مازالهم يسيو، ال deuxième essai كيف كيف، حطوه راهو طالع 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 3 minutes راهو طالع، ديكلونشات ال deuxième phase، ومن بعد كيف كيف دار وطاح. ايلون ماسك هذاك الوقت 2006 ولا 2007، راني نقول لك مدبرس ربي اللي خلقه، ما تهدرش معاه كاع، tellement كان مدبرس que من الجهة اللي من هي كان واحد الزوج كانوا حابين يديروا شركة تاع les voitures électriques يسموها تسلا، وكانوا خاصينهم دراهم باش يبداو يخدموا. ايلون ماسك صدم عندهم، السلام عليكم، شحال خاصكم دراهم؟ 7 مليون دولار، اي هاكم 6 مليون دولار 500، دوكا خلاص عندي la majorité انا نحكم. بداو يخدموا الطوموبيل تاعهم الاولى اللي هي Roadster. الطوموبيل اللي دارت succès كبير، كانت تتباع ب 90,000 دولار، والناس كانت تشري فيها، كانت يخلصوا كاع ال prix قبل ما يبداو يخدموا فيها، tellement كان دايرة succès كبير. علاه؟ Parce que premièrement طوموبيل هذه électrique، question environnement، كاع الناس كاع عجبتهم l'idée، و en plus طوموبيل تاع لوكس، سما it's a statement، وما كانش منها بزاف le monde. Donc تعرف هذاك l'exclusivité تاع ال marché هذاك ياتيري الغاشي اللي عندهم الدراهم. بصح كان عندهم مشكل كبير في تسلا، parce que الطوموبيل هذه تستقام باش تخدمها بزاف على واش كانوا يبيعوها. هما كانوا يديروها هكا غير باش ياتيريو la clientèle، يديروا la réputation تاعهم. عفسه اللي نجحت، بصح في هذاك الوقت كانوا في ازمات ماليه كبيره. راني نقول لك دوكا رانا ندورو من جهة 2008، ايلون ماسك سبيس اكس راهي تتكركر، تسلا راهي تتكركر، جاه ال divorce مع مرتو اللي كان يبغيها ملي كان صغير، la crise économique تاع 2008 bien sûr، الشركة تاعو راني نقول لك كولا وما تامنش راسك. كانوا باقيين له دراهم قيس un dernier essai ل SpaceX. بداو l'essai، la fusée قلعت، طلعت في السماء، deuxième phase ديكلونشات، خرجت من l'espace، دخلت en orbite ونجحت الحكايه. تماك بداو les demandes، les contrats يلحقوا سبيس اكس، ما تامنش راسك، راني نقول لك دراهم يطيحوا كي الشتا. كان contrat تاع 1 point عفسه 1.6 ولا 1.9 milliard de dollars غير من la NASA. Donc ايلون ماسك في la fin تاع 2008 ولاو عنده دراهم encore une fois. تماك sans mire بلا ما يخمم قاس 40 مليون دولار لتسلا، طلعها وعاود ولات على رجليها. Bon، حكيت لكم بزاف على ايلون ماسك ومازال قادر نزيد نحكي لكم parce que دار بزاف صوايح في حياته، كيما The Boring Company وين حب يحفر tunnel تحت لوس انجلوس، كيما Neuralink وين خدم des trucs هكا يلصقوا في ال cerveau باش l'humain يولي plus performant. كاين ثاني SolarCity، شركة تاع l'énergie solaire اللي هو investisseur فيها. بصح انا حنحبس الحكايات هذو باش نلحق le but تاع هاد la vidéo. ايلون ماسك باين بلي انسان ماشي كيما كاع الغاشي، il est très très intelligent، il est pragmatique، يعرف يخمم ويعرف صلاحو. بصح كان قادر ينفستي دراهمو في صوالح مضمونين كيما l'immobilier، كيما مش عارف انا informatique، صوالح اللي على بالو بلي يدخلوا له الدراهم وما يديرولوش تكسر الراس كيما سبيس اكس وتسلا، اللي شركات اللي بداهم من الاول وصوالح جدد ما كانش déjà وطلعهم. وراني حاب نلحق c'est que ايلون ماسك ماهوش انسان اللي حاب يدير دراهم برك، هو pour lui شاف مشاكل كاينين في الدنيا هذه وحب يحلهم. شاف المشاكل تاع l'énergie والبترول و la couche d'ozone وكاع، حب يدير l'énergie solaire و les voitures électriques. شاف le problème على les ressources naturelles و le fait que هذه la planète مش راح تكفينا، حب يخرج l'espace. شاف même problème تاع ال circulation في la كاليفورنيا، حب يدير لهم tunnel باش يجوزوا من تحت. ايلون ماسك c'est un homme d'affaires، صح انسان يدخل دراهم، déjà دوكا الثروة تاعو راهي في 160 milliards de dollars واقع. بصح دراهم هذو ما دارهمش هكا كبر، دارهم وهو يسيي يحل مشاكل تاع l'humanité. وانا pour moi c'est ce genre de personnes اللي ديفينيو le succès في le monde هذا. Le succès ماهوش غير تنجح ودير دراهم وتعيش لاباس بيك كاع حياتك. Le succès beaucoup plus que ça. Le succès c'est que تحس روحك بلي tu as contribué في الدنيا هذه، درت عفسه اللي رجعت الدنيا شوية خير. لو كان الناس يتبعوا ايلون ماسك كيما يتبعوا في دونالد ترامب، لو كان الدنيا راهي هايلة. Bon، خلصت la vidéo تاع اليوم، la vidéo تاعكم plutôt يا ايساك واتساب. J'espère que تكون عجبتكم، j'espère que تكونوا تعلمتوا quelques trucs منها. ايا على خير وتهلاو في روحكم. ودوكا خلوني نهضر غير مع ايلون ماسك. يا ايلون ماسك، 1 million dollars والله ما نزيد ندور بك، كاع مكسرش راسك.